Oh là là. Sucré, Nutella, café, mascarpone, biscuit et الزا سكر vanillé ديالنا 4 لتر ديال la crème. Oh là là, café ديالنا دا ديال mascarpone وال biscuit. نتوما غنوريكم المقادير ديالنا وكيفاش غتطلع معنا. ما عنديش فيها البيض، كاين اللي كيدير البيض، انا غنضطر ما نديرش فيها البيض باش ما تطلقش ليا السفوريه. نصور بهذه الطريقة هذه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتشوفوا الفيديو حتى الاخر، تشوفوا الشكل النهائي ديالها كي كتشاهدوا معنا. المقادير هما قدامكم ونوريكم وحده بوحده، étape par étape. ايطو ديال la crème دابا غنطربو باش يطلع. شوفوا معايا الشكل النهائي ديالو ملي غنطربو. هانتوما غنطلع la crème ديالي، من بعد نوريكم الشكل النهائي ديالها على حساب الطبازيت بلا ما نبرزكم. خليكم معايا. نتوما كي كتشوفوا la crème غادي تبدا تعقد. La crème ديالنا غادي وكتعقد، باقي بقى شي شوية ملي غتكمل غنحطوها نوريكم الشكل النهائي. نتوما كي كتشوفوا الشكل النهائي ديال la crème ديالنا ولا تعقده، دابا غنحطوها. نتوما دابا كتشاهدوا معنا غنديرو ماسكاربون ديالنا، هذا هو fromage mascarpone. بعد نزيدو السكر ديالنا. هذا الماسكاربون كتكون مسوسه وتحطوا واحد ال niveau باش تكونوا عارفين. وريتها لهم كي دايرة الشيخ، وريتها لهم. وريت لهم ماسكاربون المقادير كاملين، وريتهم شحال ديال les sachets كاينين كلشي. نحاولوا نمعسوها مزيان، من بعد نزيدو عليها واحد شوية ديال داك la crème باش تخلط لينا، ها هي كتكون قاصحة. غنضربوها باش كتطلق لينا باش ما تبقاش حبيبات. ديك ماسكاربون كتصدر مزيان باش ما تبقاش حبيبات. من بعد غنبدا نزيد la crème ونبدا نخلط. الجبلي ما كيكونش ماسكاربون كتعاونها بالجبلي باش يكون قليل، حنا ما غنعاونوهاش غنديرو عادية. بعدا نمارينيو كلشي، نحاولو نحركو مزيان باش المقادير تخلطو بعضياتهم باش يكون واحد الانسجام. النوتيلا ديالنا درناها اللسان ديالنا. كاع. كنحاولو نديرو بهاد الطريقة هادي biscuit de café. نتوما كتشوفوا درنا النوتيلا ديالنا باش طالعوا عليها. نتوما غنزيدو بسكوي ديالنا، وغنزيدو شوية ديال نوتيلا من الفوق عاوتاني بهاد الطريقة هادي. نوريكم الشكل النهائي ديالها. بعد ندير ليها الكاكاو من الفوق. هنا كتشوفوا الشكل النهائي ديالها الفوق. مرحبا بكم، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. نتوما والشكل النهائي ديال التيراميسو ديالنا، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم مع الشيف حمادة. من بعد غنقدم لكم الاخرين كاملين على هذا الشكل هذا، الشكل النهائي ديالهم الكاكاو من الفوق. نتمنى ينال هذه البسيطة ناجحة 100%. نتمنىكم تجربوها في الدار. انا ما درتش فيها البيض متعمد، علاش؟ حيت باش تبقى لي واحد 3 ايام ولا 4 ايام. الا درت فيها البيض تقدر ما تبقاش لي هذه المدة هذه. نتمنى هذا وصلتنا الاعجاب ديالكم وديوها في الدار صادقة 100%. مرحبا بكم، شكرا لكم معنا بشكل نهائي ديال هاد les coupes كاملين اللي غيكونوا عامرين. شكرا اخوتي. نتوما كتشوفوا première couche، باقي deuxième couche، وعاد نعمرو في deux finitions. هانتوما دابا راه غاديين في ال finition كي كتشاهدوا معنا اللمسات الاخيرة. نتوما كتشوفوا الشكل النهائي ديالهم. دابا غندير لهم الغطا ديالهم، ال couverture ديالهم هو هذا، نغطيهم كتشاهدوا معنا. نتمنى على وصلتنا الاعجاب ديالكم. الشكل النهائي ديالها هي هذه. نتمنىكم تدعمونا ب abonner ب j'aime يوصلكم الجديد. كما قدمت لكم التلاميذ نوتيلا الشكل النهائي ديالها ب la recette ديالها. نتمنىكم تدعمونا، ديروا j'aime، بارطاجيو، طقوا الجرس باش يوصلكم الجديد. مرحبا بكم الخوت، شكرا على الدعم ديالكم وعلى التواصل ديالكم معنا. اليوم قدمت لكم هاد les plats هادو على هاد الطريقة هادي، الشكل النهائي ديال التلاميذ ديالنا نوتيلا. نتمنىكم تزيدوا تدعمونا. مرحبا بكم، شكرا بزاف على التواصل ديالكم وعلى الدعم.